ورحمة الله وبركاته. الله يسلمك، كيف أنت يا أخي؟ الحمد لله، أنا طيب أعيش عيشة راضية مطمئنة. وكيف أنت يا أخي؟ أنا بخير وعافية وأحمد الله على كل حال. أهلا وسهلا، مرحبا بك يا أخي. أين أنت في هذا الوقت؟ الآن أنا في حفلة عربية تعقد من الطلاب الملتحقين بالنادي الأدبي العربي في المسجد المسمى الأشرف، حيث يتفضل كبار من العلماء والدعاة والقادة والمفكرين وطلاب اللغة العربية. متى تبدأ الحفلة ومتى تنتهي؟ قد بدأت الحفلة وستنتهي، هل أنت تريد أن تحضر فيها؟ نعم يا شيخ، إني أريد أن أحضر فيها. عجل عجل ولا تقف، سأنتظر. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا بك يا أخي، ماذا تعمل هنا؟ دعني والله يا أخي ولا تسألني عن شيء، لأن الوقت لا يزال يمضي وما جاء أخي طويل حتى الآن، وأنتظره وأخاف أن تنتهي الحفلة في انتظاري. ما فهمت أنك إلى أين ولمن تنتظر ولماذا تنتظر؟ أما تدري اليوم تجري الحفلة العظيمة بالعربية من الطلاب الملتحقين بالنادي الأدبي العربي في المسجد المسمى بأشرف برئاسة فضيلة الشيخ الأديب البارع والنابع عبد الله المعقب، متعنا الله بمد حياته. هل يمكن لي الذهاب معك إلى تلك الحفلة؟ نعم يمكن لك، لكن تلك الحفلة بالعربية، أنت تفهم اللغة العربية. نعم، أنا أفهم قليلا قليلا. فاذهب معي ولا تحزن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رئيس الاحتفال المبجل وضيوف الأكارم وأساتذتنا الأعزة وزملائنا البررة وطلاب اللغة العربية، كما أنتم تعلمون نحن طلاب الصف العربي نعقد الحفلة التدريبية باللغة العربية. فأولا نحن نرحب بكم ترحيبا حارا في هذا الاجتماع المبارك، إصالة عن نفسي ونيابة عن طلاب الصف العربي، فأستقبلكم استقبالا حافلا بمناسبة هذه الفرصة السارة. نحن التحقنا بهذه الجامعة وما كنا نعلم شيئا عن اللغة العربية قبل الالتحاق بها، وما كنا نحفظ الألفاظ العربية، وما كنا نستطيع أن نتكلم باللغة العربية ونكتب ونخطب. فنشكر الله سبحانه وتعالى أولا ثم مسؤولي هذه الجامعة أنهم أتاحوا لنا هذه البيئة العربية وانتخبوا لنا الأساتذة البهرة ووفروا لنا تسهيلات كثيرة استفدنا منها وتلقينا حول العربية ما لم نعتري عليه. مثلا كيف نعرف نفوسنا باللغة العربية، وكيف نعبر عما يجيش في صدورنا، وحفظنا الكلمات المستخدمة في المحطة والقطار، وحفظنا الألفاظ المتعلقة بالأقارب. يا حبيبي، سمعت أنك تصيح وتصرخ حفظنا كذا وكذا وعلمنا كذا وكذا وتمكنا عن الكتابة والخطابة باللغة العربية. بارك الله فيك، هذا صحيح واضح وضوح الشمس في رابعة النهار. هل أنت تشك فيه؟ عفوا يا أخي، والله أنا لا أشك وأتردد في كلامك. وكيف يمكن لي زعم أنك طالب بمدرسة أشرف العلوم وتجتهد اجتهادا بالغا في العربية تحت إشراف أساتذة
إن هذه الجامعة العربية أشرف العلوم ورصيدها في العالم كله، ونجم منها كثير من الطلاب الذين اشتغلوا بنشر الدين وخدمته بعد التخرج من الجامعات الكبرى. فأدعو الطالبين الأخ حماد السمستيفوري وصمير الحسن نانفوري لإلقاء صوي على هذه الجامعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف أنت يا حبيبي؟ الحمد لله، أنا طيب بدعائك. ما اسم مدرستك؟ اسم مدرستي الجامعة العربية الشهيرة بأشرف العلوم. أين مدرستك؟ مدرستي في قرية كنوة. كيف مدرستك؟ مدرستي كبيرة مرموقة وشهيرة جدا. متى أسست هذه الجامعة؟ أسست هذه الجامعة سنة 38 و300 وألف من الهجرية. من أسس هذه المدرسة؟ أسسها العالم النحرير شمس المفاخر والمعالي الشاه صوفي رمضان علي آبا فوري تغمده الله بغفرانه. ما المنهج الدراسي لمدرستك؟ المنهج الدراسي لمدرستي ديني وإسلامي. إلى أي صف يدرس في مدرستك؟ من الصف البدائي إلى الصف السادس العربي. هل العلوم العصرية تدرس في مدرستك؟ نعم، تدرس العلوم العصرية في مدرستي. كم قسما للدراسة في مدرستك؟ في مدرستي 3 أقسام: القسم العربي وقسم الحفظ وقسم للأطفال الصغار. كم أستاذا في قسم العربي؟ 14 أستاذا. كم أستاذا في قسم الحفظ؟ 4 أساتذة. كم أستاذا في قسم للأطفال الصغار؟ فيه 3 أساتذة. كم طالبا يسكن فيها؟ يسكن فيها 750 طالبا. أين يلتحق الطلاب بعد التخرج من هذه المدرسة؟ الطلاب يلتحقون بعد التخرج منها بكبرى الجامعات الإسلامية، مثلا بدار العلوم ديوبند. كم طالبا يتخرج منها وكم يلتحق بدار العلوم كل سنة من سنوات؟ يتخرج منها معظم عدد من الطلاب بحمد الله عز وجل، ويلتحق أكثرهم بدار العلوم ديوبند. إلى اللقاء في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا أخي، من هذان الطالبان اللذان ألقى التعارف لمدرستك؟ ألا تعلم هذان الطالبان من الصف الأول العربي، رزقهم الله بالعلم وأنهما أمرني بالفرح والسرور، وكنت سمعت كلامهما وفكرت كيف يقدم هذان المبتغيان أمام جموع حاشدة من غير غزل وخطأ. يا أخي لماذا تتفكر وتتحير؟ هل أنت تريد أن تقدم تلك الكلمات كما قدم هذان الطالبان؟ نعم ثم نعم. فانتسب إلى صف الإعداد لهذه الجامعة. أظن أن الضيف قد وصل لأن الجوال يرن. الآن أذهب إلى مدرستي وسألتحق بهذه الجامعة في العام الآتي إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف أنت يا حبيبي؟ هل نزلت الطائرة في المطار؟ متى نزلت؟ لا بأس. أما أنت اجتمعت بالشيخ الأزهر؟ أجل في الوصول. بشرى لكم أيها الأحباب. أخبرني صديقي بالجوال أن الضيف العظيم ورئيس قسم اللغة العربية بجامعة أزهر قد حبط من الطائرة، وسيتفضل في هذا الحفل إن شاء الله تبارك وتعالى. حياكم الله. لا تزعجوا، استمعوا فقط ولا تثيروا الشغب لأنكم جالسون في المسجد وهو بيت الله.
عليكم الاحترام والتقديس. أحبتنا في الله، إن هذه الفرصة فرصة مغتنمة، فلا نضيعها، وألتمس من سماحة المحترم والضيف العظيم ورئيس قسم اللغة العربية بجامعة أزهر أنه زودنا بالتعلم حول العربية، وعلمنا كيف نتعود بالعربية، وأكرمنا بالكلمات الطيبة التي تكون لنا معالم في طلب العلم ومشاغل العربية. فإليكم الشيخ. حمدا لقادر خلق الأرضين والسماوات، جعل النور والظلمات، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد أفضل الصلوات وأتم التسليمات، وعلى آله وصحبه وأزواجه الطيبات وبناته الطاهرات، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الممات، يوم لا تنفع الحسرة على ما فات. أما بعد، أولا أشكر الله سبحانه وتعالى وأحمده على أنه أتاح لنا هذه الفرصة السعيدة الذهبية، ثم أقدم خالص الشكر والامتنان من سويداء القلب والجنان مع امتزاج عواطف الحب والحنان إلى مسؤولي هذه الجامعة المباركة أنهم أقربونا بالدعوة إلى قدوم الهند من جامعة الأزهر بمصر لإلقاء الخطبة أمام الطلاب المشتغلين بتعليم اللغة العربية في الحفلة الطيبة المنعقدة من تلقاء طلاب الصفوف العربية. فلا تسألوا عمنا فرحي وسروري بما قدمتم من البرنامج الرائع والمحادثة العلمية العربية الأدبية التي تزود بحظ وافر من اللغة العربية والتحرز على تعلمها. أحبتنا في الله، إني ساهمت كثيرا من المؤتمرات الدينية والحفلات الأدبية، لكن والله ما شاهدت مثل هذا البرنامج في رحلتي العلمية والأدبية، وما سمعت مثل هذا البرنامج الذي قدمه طلاب الصفوف العربية، فملأت فرحا وسرورا. ويرجع فضل ذلك كله إلى مسؤولي هذه الجامعة المباركة، فإنهم وفروا التسهيلات بجميع إمكانياتهم. تقبل الله تعالى مساعيكم الجبارة وجهودكم المكثفة. أيها الحضور، قال العالم المصري الكبير والباحث الإسلامي الشهير عن اللغة العربية: يعتقد المسلمون بحق أن لغتهم العربية جزء لا ينفك من حقيقة الإسلام، لأنها كانت ترجمانا لوحي الله ولغة لكتابه ومعجزة لرسوله ولسانا لدعوته. ثم هذبها النبي الكريم صلى الله عليه وسلم بحديثه ونشرها الدين بانتشاره وخلدها القرآن بخلوده. فالقرآن لا يسمى قرآنا إلا منها، والصلاة لا تكون صلاة إلا بها. إخواني في الله، هذه القطعة الأدبية من العالم المصري التي نقلتها بين أيديكم تدل دلالة صارخة أن اللغة العربية لغة فردة فريدة ومفتاح كنوز الكتاب والسنة، والإقبال عليها من الديانة، لأنها لغة أهل الجنة واللغة الآخرة. كما أنتم تعرفون معرفة جيدة أن الملكين يسألان في القبر من دفن فيه، فبأي لغة يسألان؟ باللغة الفارسية، ويقولان پروردگارتو قدام است، پیغمبرتو قدام است، ومذهبتو چیست؟ باللغة الإنجليزية، ويقولان Who are your God? Who are your messenger? What is your leader? لا، والله لا يسألان باللغة الهندية ولا الإنجليزية ولا الفارسية وما إلى ذلك من اللغات المتواجدة في العالم كله، بل كلاهما يسألان في اللغة العربية ويقولان من ربك ومن نبيك وما دينك. فهذه الأسئلة تعكس أن اللغة العربية لغة لا نحتاج إليها في الحياة الدنيوية فحسب، بل نحتاج في الآخرة، ولا نتكلم بها في هذه الدنيا فقط،
والكتب الدينية للأدباء البارعين. الرابع، أقبلوا على الألفاظ اللغوية الجديدة والأساليب الجديدة. الخامس، استخرجوا الأساليب الجيدة من الكتب الأدبية واستخدموها في الجمل المفيدة والمحادثات العمومية. فهذه الأمور الخمسة مثل العمود الخمسة للإسلام في تعليم اللغة العربية، فإنها تساعدكم فيها والنبوغ فيها. فأنا أيضا لاحظتها في تعليم اللغة العربية والنبوغ